امريكا هي اللي بتصرف على الجيش المصري وهي اللي مقوياه وهي اللي بتديله مساعدات سنويه. بدون المعونه الامريكيه دي مصر كانت وقعت. دي السكريبتات اللي شغاله من ساعه ما بدات حرب ايران. واخر واحد شفته الدكتور اللي قدامك اللي اسمه حمدان، ده المفروض ان هو محلل سياسي من دوله من بعض دول الخليج. يقول لك ان مصر بتتلقى مساعدات ماليه وعسكريه من الولايات المتحده منذ توقيع اتفاقيه السلام. يقول لك هو المصريين ليهم وش يغنوا ان اللي عنده فول وطعميه احسن من اللي عنده قاعده امريكيه، وهم عايشين على الاعانات الامريكيه والخليجيه. طيب انا عايز اوصل لكم بس ان اللي كاتب الكلام ده المفروض ان ده محلل عندهم حد كبير يعني، فما بالك فكر الناس. انت بتقول لي كده يا عم احمد؟ بقول لك كده عشان مصر ما بتاخدش اي معونه عسكريه، دي اسمها جزيه مصر فرضتها على الامريكان زي ما سمعت بالظبط. دي ضريبه عشان مصر ما تخشش تحارب اسرائيل تاني. اللي يجبر امريكا اصلا ان هي تدي لمصر فلوس؟ هل مصر كسر عينيها؟ لا طبعا، بس ده بند كده في اتفاقيه السلام من ساعه ما حصلت سنه 79. سواء امريكا دفعت الفلوس دي او ما دفعتهاش، الجيش المصري كده معروف ان هو قوي بالجنود بتوعه مش بالمعدات. انت مهما حاولت توصل ان الجيش المصري بياخد معونات او الكلام ده محدش هيصدقك، لان الناس ما بقتش عبيط. دي اسمها فاتوره السلام. كفايه ان مصر دوله ذات سياده ما فيش عندها اي قاعده امريكيه وقرارنا بنتحكم فيه، محدش بيجي يقول لنا نعمل ايه وما نعملش ايه، ولا حد يقدر يعتدي علينا. اظن دي حاجه بسيطه جدا جدا توضح لك الفرق ما بين اللي عنده قاعده واللي ما عندوش.